اتسألت سؤالين مهمين جدا من بعض المتابعين على السوشيال ميديا. أول سؤال، ازاي مصر بتستورد الغاز بعد ما كانت هي اللي بتصدره؟ تاني سؤال، ازاي مصر رفضت تجديد السفير الإسرائيلي وفي نفس الوقت رايحة تعمل عقد غاز لمدة 15 سنة مع إسرائيل؟ سؤالين صح ومنطقيين جدا، بس ناقصك كام تفصيلة هحكي لك عنهم دلوقتي. بس قبل ما أبدأ، أنا إسلام أنور، بقدم محتوى سياسي بشكل مبسط للي عايز يعرف الخلاصة. يلا بينا. مصر سنة 2019 كانت بتصدر الغاز فعلا، يعني من 6 سنين. طب ايه اللي حصل في مصر خلاها بقت تستورد الغاز بدل ما بتصدره؟ بص يا معلم، مصر سنة 2019 كان عندها 30,000 مصنع بس، وكان إنتاج الغاز بيكفي وبيزيد وبنصدره كمان. النهاردة مصر بقى عندها 68,000 مصنع، وهيوصلوا ل100,000 مصنع قريب إن شاء الله. وطبعا المصانع دي بتستهلك طاقة، مش بتشتغل بالباور بانك حضرتك. بس للأسف انت كل اللي مزروع في دماغك ان مصر ما فيهاش مصانع والسيسي ما بيعملش غير طرق وكباري. وعلى فكرة احيانا ده بيكون متعمد، يعني الدولة احيانا بتبقى عايزة اصلا الاشاعات دي تطلع. كمان انت لازم تعرف ان مصانع الاسمدة اللي اتعملت في عهد السيسي زي مجمع كيما اسوان ومصنع ابو قير اللي مصر سيطرت بيهم على سوق الاسمدة في العالم، دي مصانع بتستهلك طاقة بكميات مهولة جدا، وعلشان كده هي اول مصانع بتتاثر بامدادات الغاز. تحب توقفهم حضرتك؟ لو تحب قول لي، مفيش مشكله. بس قبل ما تحب وتقول لي نوقفهم، احب اقول لك ان المصانع دي هي اكتر مصانع عملت احتياطي نقدي دولاري كبير جدا في مصر. مش كده وبس، ناس كتير من الشعب المصري وسط زحمه الاحداث الكتيره اللي بتحصل في العالم نسيت اضخم مشروع تنموي مصر عملته، وهو مشروع حياه كريمه. وده على فكره بشهاده الامم المتحده. هتقول لي طب وده ايه علاقته بالغاز؟ هقول لك لا، ده ليه علاقة وليه علاقة مباشرة حضرتك، لأن كل القرى والنجوع اللي دخلت مشروع حياة كريمة دخلها كهرباء وغاز ومية. ملايين من الأسر المصرية اللي كانت بتتهان علشان أنبوبة الغاز وعمرهم ما كانوا يحلموا إن يتوصل لهم غاز طبيعي، اتوصل لهم غاز طبيعي حضرتك. طب السؤال المهم، ليه الغاز الإسرائيلي؟ تكلفة التنقيب عن الغاز القدم الواحد بيتكلف 11.5 دولار. طب احنا بنشتريه بكام؟ طب بنسيله بكام؟ ب2 دولار. يبقى تكلفته علينا بكام؟ ب9 دولار. طب بنبيعه لأوروبا بكام؟ ب14 دولار، واحيانا ب16 دولار. فكده حضرتك بيكون مكسبه 80% لمصر. يعني حضرتك حسبت ال 35 مليار دولار اللي مصر هتدفعهم لسنة 2040، بس ما خدتش بالك ان مصر هتكسب 70 مليار دولار من ورا الغاز الإسرائيلي. هتقول لي يعني تاخد الغاز من المحتل؟ هقول لك اولا مش انا اللي ضيعت فلسطين، ثانيا الاتفاقيات دي كانت اصلا بيننا وبين السلطه الفلسطينيه، ثالثا هقول لك لو عندك عقد غاز بنفس السعر او سعر اقل هقول لك يلا احط ايدي في ايدك ويلا بينا، وخلينا نقفل القصه دي خالص. ربنا ينصر فلسطين وينصر العرب، وتحيا مصر، والسلام عليكم.